أصدر القضاء الأعلى حكما على زينب بنت الديوانية وفق المادة 433 المتعلقة بالسب والقذف، وذلك على خلفية الشكوى التي تقدم بها والدها. دعونا نشاهد. ها بشيشين وانت كان ما يخلوك تطب وياي للسجن، ويخلوك والله اخذتك وياي بس ما يقبلون. ها الجوع يقتلكم الجوع. يلا بوسني باكر راح اروح للسجن، بوسني ودعني ودعني بشيشين. ها money، هاي money، تعال هاك هاي money، انطيك وحده جديدة. هاي money كافيه؟ ها يلا 5000. كم يوم ابقى؟ اسالهم ايش قد يوم، كم يوم راح يبقوني؟ ما ادري يا يما. بوسني يلا ودعني. مرة 12 يوم بوسني، مرة خلوني 12 يوم، هالمرة ايش قد يخلوني ما ادري. بوسني شمني شمني حيلك، شبقني شبقني يلا هيك شبقني يلا شبقني. تكفي لك 5000 لو ما تكفي لك؟ ما تكفي. ها اعطيني اياها. لا ما عندي، هاك هاي، هاك هاي بعد 5 ثانية. يلا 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 بوسني بوسني، احضني هيك شبقني مال وداع بعد ما تشوفني. يلا ها هاي هي. يلا راح اروح اسوق لكم هسه من المحل. انا الصورة ليش؟ ها راح تشتاق لي؟ غير شيء. يلا راح اشتري من هذا الكلب. ايش تشتري له؟ كيكو وعصير. يلا راح اروح اناني. يلا راح البس عباتي اروح اسوق لكم. تغسيل العلاقة جرود. هاي شلون هشام غراضها بشيشين. اريد لكم ماما. وفي النهاية اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.